بسم الله الرحمن الرحيم. في محاضرة جديدة من مادة التغذية الرياضية Sport Nutrition لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر. نتحدث اليوم عن الجزء الثاني من الوحدة السابعة بعنوان Water and Electrolytes، الماء والأملاح المعدنية. سوف نتحدث في هذه المحاضرة عن التوازن المائي الموجود ما بين داخل الخلية وما بين خارجها، وكيف تتحكم الأملاح المعدنية مثل الصوديوم والبوتاسيوم والكالسيوم والمغنيسيوم والبروتين في التوازن المائي. Routes of sodium intake and excretion، المصادر التي يدخل بها الصوديوم إلى داخل الجسم يأتينا من خلال البيفرجز، فود and salt table. بالأغلب أكثر الكمية التي نحصل عليها هي من خلال ملح الطعام الأبيض الذي نضيفه إضافة إلى الطعام. ثانياً، تخرج أو مصادر خروج الصوديوم من الجسم تكون من خلال سويتس، من خلال التعرق، ومن خلال اليورين، وهي النسبة الأكبر على الإطلاق لخروج الصوديوم من الجسم، بالإضافة إلى كمية محددة وقليلة من خلال الفيسز. Sodium intake. Sodium is the most important electrolyte in the extracellular fluid. أكثر عنصر مؤثر في التوازن المائي وفي الضغط الإسموزي هو الصوديوم، وهو موجود في extracellular fluid. The body must respond to changes in the amount of sodium in the extracellular fluid by adjusting water volume. An increase in the sodium in the extracellular fluid will increase the volume of water, and a decrease in sodium will result in a decrease in extracellular fluid water volume. إذن ما يتحكم بكمية الماء الموجودة في الاكستراسيلولار فلويد هو كمية الصوديوم الموجودة فعليا في هذه السوائل. إذا كانت نسبة الصوديوم مرتفعة فكمية السوائل والماء المرتبطة به أيضا مرتفعة. إذا كانت كمية الصوديوم في هذه السوائل منخفضة فإن كمية الماء أيضا ستكون منخفضة. The only route of intake for sodium is by ingestion, either through foods, fluids, or rarely salt tables sodium chloride. Similar to water, sodium is generally consumed in excess of the body requirement, and the body relies on the renal system to excrete what is not needed. ما يحدث هو أننا نحصل على كمية الصوديوم من خلال الطعام، ويتخلص الجسم من كمية الصوديوم بالإضافة إلى كمية من الماء من خلال اليورين سيستم. مع خروج كمية أكبر من الماء تخرج أيضا معه كمية أكبر من الصوديوم، وعند خروج كمية كبيرة من الصوديوم تسحب معها أيضا كمية كبيرة من الماء. Many factors influence the amounts of sodium in the diet, but the largest factor in industrialized countries is the consumption of processed food at home and at restaurants. أكثر العوامل التي تؤدي إلى تناول كميات كبيرة من الصوديوم هو تناول الأغذية المصنعة في المطاعم أو في البيت، أو الأغذية الجاهزة، حيث يتم إضافة عليها كميات كبيرة جدا من الصوديوم، إما على شكل ملح الطعام صوديوم كلورايد، أو على شكل بايكربونات صوديوم، أو حتى على شكل صوديوم بنزويت كمادة حافظة. كميات كبيرة من الصوديوم يتم إدخالها خلال التصنيع الغذائي. Sodium intake. Food, beverages or salts. Processed food are biggest contributor. أكثر العوامل المشاركة حوالي 77% من التوتال intake من خلال processed food، من الأغذية المصنعة. table salts تقريبا في الحالات الطبيعية دون أن يكون لدينا processed food يكون العامل الأكثر، ولكن في وجود أغذية مصنعة يمثل حوالي 11% من التوتال intake. حوالي 12% occurs naturally in water and in food such as milk, beverages and grains. صوديوم تقريبا في 40% من الصوديوم كلورايد و60% تقريبا للكلورايد. لو أخذنا 1 مولكيول من الصوديوم كلورايد راح نجد بأنه 40% من هذا المركب عبارة عن صوديوم و60% منه عبارة عن كلورايد. Average daily intake in United States
حوالي 4200 ملغ. 4200 ملغ تقريبا تمثل 1 ملعقة من الطعام. هي عبارة عن الكمية الإجمالية التي يحصل عليها الفرد يوميا. تقريبا بالنسبة للفيميل تمثل أقل نسبة قليلا، حوالي 3300 ملغ. Salt tables may be used by a minority of athletes if large sodium losses occurs during exercise. بعض الرياضيين خلال خلال أداء التمرين الرياضي بيفقدوا من خلال التعرق كمية كبيرة من الصوديوم من خلال العرق. هذا يؤدي إلى تناول حبوب الصوديوم إذا كان هنالك انخفاض في الضغط أو تغير في الضغط الأسموزي. مسموح بهذا الشيء على نطاق ضيق، سوف نتعرف عليه بشكل أفضل لاحقا. The data reference intake for sodium for adults under the age of 50 is about 1500 ملغ، يعني تقريبا 1.5 جرام ديلي. هذا تقريبا المتاح لنا يوميا أن نحصل عليه. في المقابل احنا بنحصل على كمية أكبر من الصوديوم تصل تقريبا إلى 4000 أو 4 جرام يوميا، بناء على طبيعة الغذاء الذي نحصل عليه والذي يعتمد على الأغذية المصنعة. The tolerable upper intake level حوالي 2300 ملغ. هذا يدل على أن الاستهلاك اليومي لدينا أكبر من أعلى معدل يمكن أن نحصل عليه. طالما أن الكلى تؤدي الوظيفة بإخراج اليورين وبإخراج الصوديوم، هنالك لا ضرر، سوف يتحكم الجسم بهذا الأمر، لكن على المدى البعيد سوف ينعكس هذا على وظائف الجسم وعلى ضغط الدم. في هذه الصورة تظهر بعض الأغذية الشهيرة جدا والتي تحتوي على نسب عالية جدا من الملح المضاف. أهمها على الإطلاق بوب كورنز، بريتزلز، ناتس، chips typically have sodium chloride added, although low salt varieties are available. بعض المكونات أو بعض الوجبات من هذه يمكن تحضيرها بنسب منخفضة من الأملاح، لكن بناء على استجابة الجمهور، بناء على طلباتهم، تكون الأكثر شهرة والأكثر مبيعا التي تحتوي على نسب ملح أكثر. Sodium intake by athletes varies based on caloric intake and the choice of foods. Low caloric intake may mean lower sodium intake. For example, the daily energy intake of 19 New Zealand jockeys was approximately 1500 kilocalories, while the average sodium intake was approximately 1900 ملغ. إذا بناء على كمية الكالوريز اللي بنحصل عليها، مفروض إن إحنا بنحصل على كمية مقاربة أو مقابلة من الصوديوم، بحيث إنه كمية الصوديوم تكون ملائمة ومناسبة لكمية الكالوريز التي نحصل عليها. هنا بعض الرياضيين في نيوزيلاند حصلوا على 1500 كيلو كالوري، في المقابل كانت لديهم ارتفاع هائل جدا مقارنة بكمية الكالوريز تصل إلى 2 جرام تقريبا من ملح الطعام أو من الصوديوم. So even an athlete who is careful about avoiding high sodium foods may find that sodium intake is above 3000 ملغ ديلي، حوالي 3 جرام ديلي. حتى لو حاول انه يتجنب في كثير من الاحيان تناول الصوديوم، رح يجد انه الاغذية نفسها اللي بيتناولها هي ايضا غنية بالصوديوم. Some athletes consume fairly high level of sodium، أكثر من 5000 ملغ أو أكثر من 5 جرام، especially if they added table salts to their food. هنا بالإضافة إلى محتوى الغذاء من الصوديوم من خلال إضافة كمية من ملح الطعام، هذا يرفع بالتأكيد كمية الصوديوم التي تدخل إلى الجسم، قد تصل أحيانا إلى أكثر من 5 جرام. Sodium excretion، عملية إخراج الصوديوم من الجسم. While sodium intake may not be careful matched to needs, urinary sodium excretion is precisely controlled to maintain a proper extracellular fluid
osmolarity. هنا وظيفة الصوديوم مهمة جدا للمحافظة على الضغط الأسموزي في extracellular fluid. Sodium is regulated by the kidney and can either be reabsorbed or excreted in the urine. هنا الكدني تتحكم في الصوديوم الموجود في الجسم بشكل مباشر، بحيث أنها تستطيع امتصاصه وإعادته مرة ثانية للجسم، أو ممكن أنها تعمل له إخراج ومن ثم يفقد الكمية الموجودة في الجسم ويتم معادلة نسبة الصوديوم بناء على حالة وحاجة الجسم. Because sodium intake usually far exceeds daily needs, a large amount of sodium is excreted in the urine to maintain sodium balance. هنا كمية كبيرة جدا من عملية الامتصاص والإخراج تتم معادلتها داخل اليورين من أجل الوصول إلى حالة توازن الصوديوم. Average urinary sodium excretion is approximately 1 إلى 5 جرام per day، بمعنى كمية الصوديوم التي نحصل عليها يعمل الجسم من خلال الكدني على إخراجها تماما. A small amount of sodium is lost each day in sweats and feces. This obligatory loss amounts to approximately نص جرام، حوالي 500 ملغرام per day. في حالة التعرق في الأحوال العادية ممكن أن تخرج كمية أكبر من الصوديوم من خلال التعرق، تصل تقريبا إلى 500 ملغرام. هذه في الحالات العادية. إذا كان هنالك تعرق نتيجة تمارين رياضية فكمية المفقود من الصوديوم سوف تكون أكثر. في حالة البوتاسيوم مثل ما تحدثنا بأن الصوديوم هو جزء أساسي في الإكستراسيلولار فلويد. في الانتراسيلولار فلويد البوتاسيوم هو العامل الأساسي الأهم. Potassium intake, food beverages or salt substitutes. ممكن بعض الأفراد يتناولوا بدائل الصوديوم. بدائل الصوديوم أو بدائل الملح تحتوي بدلا من الصوديوم على البوتاسيوم، مثل البوتاسيوم كلورايد، هذا يستعمل كبدائل للصوديوم. Abundance in unprocessed foods such as fruits and vegetables, whole grains and milks. Example of foods with a high potassium content include bananas or orange juice and avocados. هذه الأغذية أو هذه المصادر النباتية تحتوي بداخلها كميات هائلة جدا من البوتاسيوم. البوتاسيوم مهم جدا لانقباضات عضلة القلب وللتوازن القاعدي والحمضي، وأيضا مفيدة جدا للضغط الأسموزي. بهذه الحالة يعتبر مصدر مهم جدا للرياضيين، ومهم جدا أن يحصلوا عليه بالشكل المتوازن. نجد أن كثير من الرياضيين لديهم بعض من هذه الأغذية خلال أداء التمارين الرياضية، وذلك للمحافظة على نشاط عضلة القلب بالصورة المتوازنة. الأديكويت انتيك يصل تقريبا إلى 4.7 جرام. Average daily intake بالنسبة للأمريكانز تصل تقريبا إلى 2.8 إلى 3.3 جرام بالنسبة للميل، وأقل قليلا بالنسبة للفيميل. Low averages intake reflects lack of fruits and vegetables in diet. لو حصلنا على أو وصلنا إلى مرحلة بأن كمية البوتاسيوم الموجودة في الجسم تعتبر قليلة، بهذه الحالة سوف نعطي تشخيص بأن هذا الشخص لا يحصل على كمية الصوديوم أو البوتاسيوم بالشكل الملائم. البوتاسيوم بالتحديد من خلال الفواكه والخضروات بشكل ملائم. With such low average intakes, it's likely that some adults in the United States will have a moderate potassium deficiency. كثير من الأفراد بالأخص في الولايات المتحدة الأمريكية أو في الدول الصناعية بشكل عام لديهم moderate potassium deficiency. هذا نظرا لاعتمادهم على الوجبات السريعة دون الاعتناء بالتنوع الغذائي الذي يحتوي على الفواكه والخضروات. Such a deficiency is associated with increased blood pressures and increased bone turnover due to increase in urinary calcium excretion. هنا انخفاض معدل البوتاسيوم في الجسم سوف يؤدي إلى بالتحديد ارتفاع نسبة الصوديوم، وارتفاع نسبة الصوديوم ستؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم وأيضا هشاشة العظام، لأن ارتفاع الصوديوم يؤدي إلى طرد كمية كبيرة من الكالسيوم خلال اليورينري اكسكريشن نتيجة الكومبيتيشن الموجودة ما بين الصوديوم وما بين الكالسيوم.
However, a moderate potassium deficiency is hard to detect with laboratory tests because blood potassium concentration will remain within the normal range. بالرغم من كل التغيرات التي تحدث، سوف نحصل على أن البوتاسيوم دائما في معدله الطبيعي، وهي 3.5 إلى 5 مليمول لكل لتر. Athletes who are concerned about the potential for a moderate potassium deficiency should focus on consuming a variety of fruits and vegetables daily. Self-prescribed potassium supplements are not recommended. هنا أن يحصل الفرد على مدعم غذائي أو على البوتاسيوم على شكل دواء، هذا غير محبب بالنسبة للرياضيين. الأفضل من ذلك هو تناول الأغذية التي تحتوي على البوتاسيوم. Because of the potential for hyperkalemia which has been occasionally reported in bodybuilders، كثير من الرياضيين بالأخص لاعبي بناء الأجسام حصلوا أو بدا لديهم ارتفاع في نسبة البوتاسيوم في الدم هايبركاليميا نتيجة تناول المكملات الغذائية. هايبوكاليميا وهي انخفاض نسبة البوتاسيوم في الدم. A severe deficiency state is defined as a blood potassium concentration less than 3.5 millimoles per liter. يعني انخفضت نسبة البوتاسيوم في الدم إلى أقل من 3.5 مليمول لكل لتر. هذا يعتبر خطير جدا and would be a rare occurrence in an otherwise healthy individual. بنفس الوقت وبنفس الصورة هذا سوف يؤدي إلى انخفاض الأداء والنشاط الرياضي، وسوف يكون ذو نتائج سلبية على الرياضي انخفاض نسبة البوتاسيوم في الدم. Symptoms include muscles weakness and cardiac arrhythmias which can be fatal. إلى حد ما ممكن أن تكون قاتلة. Hypokalemia is not a result of low dietary intake because the amount of consumed in food is high enough to prevent this condition. غالبا هذا أمر نادرا من الحدوث، لأن التنوع الغذائي اللي بيحصل عليه الرياضيين بيحتوي على نسب مرتفعة أكبر من البوتاسيوم. Rather, hypokalemia is a result of substantial potassium loss, usually through severe and prolonged vomiting or diarrhea, or the use of potassium depleting diuretics, drugs without adequately replenishing potassium. في كثير من الأحيان ما يؤدي إلى انخفاض نسبة البوتاسيوم في الدم وهو خطير جدا، مثل الفوميتنج والدياريا، التقيؤ، وأيضا الحالات الإسهال. بالإضافة إلى ذلك ممكن العامل الأكبر الذي يؤدي إلى فقدان البوتاسيوم في الدم هو تناول مدرات البول، الأدوية التي تؤدي إلى إخراج البول من الجسم نتيجة لمحاولة ضبط ضغط الدم، واستعمالها للرياضيين محاولة منهم لإبراز شكل العضلات الخارجية ومحاولة لفقدان أكبر كمية من الوزن في وقت قليل جدا. ممكن أن يتبعوا مثل هذه الطرق، وهي طرق غير صحيحة بالتأكيد، تؤدي إلى فقدان البوتاسيوم نتيجة استعمال مثل هذه الأدوية والتي تحدثنا عنها سابقا، مثل اللازكس ومثل الثيازايدز. هذه الأدوية تعتبر خطيرة جدا حيث أنها تؤدي إلى فقدان كمية هائلة من الماء وأيضا كمية هائلة من البوتاسيوم تكون خطيرة على القلب. Under normal conditions, the primary pathway for potassium loss is urinary excretion, while small amounts are lost in the feces and sweat. كمية قليلة فقط تفقد من خلال الفيسز أو السويت، والكمية الأكبر من البوتاسيوم يتم إخراجها من الجسم من خلال اليورينري system. The kidneys precisely control the amounts of potassium either reabsorbed or excreted. The problem occurs when potassium is lost atypically. المشكلة تبدأ بفقدان البوتاسيوم ليس بالصورة المنهجية من خلال اليورينري سيستم والتي تتحكم بشكل مباشر في عملية الامتصاص أو الإخراج، ولكن بوجود حالة غير طبيعية مثل أن يكون vomiting, diarrhea، أو حتى تناول كمية من مدرات البول والتي تؤدي إلى إخراج نسب هائلة جدا من الووتر من الجسم. For example, an athlete who is struggling with an eating disorders may frequently self-induced vomiting, which over time could result in hypokalemia, cardiac arrhythmia, and death. الرياضي الذي يتعامل بشكل تعمدي
أن يؤدي إلى التقيؤ أو يؤدي إلى الديارية أو تناول بعض من مدرات البول. هذا بالتأكيد سوف يحدث لديه هايبوكاليميا، سوف تتأثر عضلة القلب في عملية الانقباض والانبساط، وهذا قد يؤدي إلى الوفاة. Effect of exercise on fluid balance. Under normal condition, fluid balance is easily regulated. Exercise challenge fluid homeostasis because of the critical role that body fluids play in thermoregulation. ما يحدث بشكل كبير جدا هو أن توازن الماء في الحالات العادية يكون سهل جدا، ولكن التحدي يكون أكثر في الوصول إلى توازن مائي داخل الجسم وتوازن السوائل داخل الجسم من خلال الأنشطة الرياضية. تفقد كمية كبيرة من خلال التحرك، وهي تلعب دور مهم جدا في معايرة درجة حرارة الجسم. Exercise causes an increase in the body temperature, and a major mechanism for lowering body temperature is the evaporization or evaporation of sweat. The loss of fluid through sweat may have a large impact on fluid balance both in the short or long term. سوف تؤثر عملية التعرق وإخراج كمية كبيرة جدا من السوائل عبر الجلد حتى من خلال الإيفابوريشن من خلال التبخر، سوف تؤدي إلى تغيير في هذا التوازن الحاصل في الحالات الطبيعية دون أن يكون نشاطا رياضيا. Effect of exercise in fluid balance. أيضا physical activity or exercise especially in hot and humid condition مع ارتفاع درجة حرارة الجو ومع ارتفاع معدل الرطوبة أيضا represents a substantial challenge for the regulation of body temperature, fluid homeostasis and performance. كيف سوف يؤثر ذلك على معادلة درجة الحرارة، على توازن السوائل والماء الموجود في الجسم، وأيضا على أداء التمرين الرياضي. In contrast to sedentary individuals who can regulate their fluids balance easily, athletes may have a difficult time to prevent dehydration and severe hypohydration. في المقابل الأفراد الذين ليس لديهم أداء رياضيا أو لديهم خمولا رياضيا دون أن يكون لديهم نشاط واضح، هؤلاء لديهم القدرة على الوصول إلى التوازن بشكل سريع جدا من خلال الابتعاد في أكبر قدر عن الديهايدريشن أو الهايبوهايدريشن، نظرا أن كمية السوائل الموجودة في الجسم وكمية إخراجها تعتبر متوازنة في هذه الحالة. وعملية المعادلة لما كان سابقا نتحدث عنه وهو fluid homeostasis, performance و regulation of body temperature، هذه سوف تكون متزنة دون أن يكون نشاطا رياضيا. This condition can negatively impact training performance and health. بالتأكيد هذه الأمور قد تؤدي بشكل كبير جدا على التأثير على مستوى النشاط الرياضي وأيضا النتيجة النهائية لهذه النشاط الرياضي. As the cardiovascular system adjusts to the demands of exercise to increase blood flow and oxygen delivery, the increased pressure in the blood vessels results in some of fluid leaking into the surrounding interstitial spaces. مع الضغط الذي يحدث نتيجة النشاط الرياضي، كمية من الدماء تبدأ وتحمل الأكسجين تبدأ بالتسرب إلى الانترستيشال فلويد. ما هي التوزع ما بين الاكستراسيلولر فلويد، ما بين البلازما وما بين الانترستيشال فلويد. مع الضغط الهائل الذي يحدث داخل الدورة الدموية يبدأ جزء من البلد ويبدأ بالتسرب مباشرة إلى الانترستيشال فلويد. This fluid is lost from plasma and plasma volumes, therefore declines slightly as a water shift within the extracellular fluid compartments. كل الووتر شيفت، كل التغير الذي حدث هو حدث حتى الآن داخل الاكستراسيلولار فلويد فقط، يعني في الماء الخارجي الذي لا يوجد في داخل الخلايا. هذا التغير يؤدي إلى تغير التوازن الموجود ما بين الانترستيشال فلويد وما بين البلاد compartment. The decrease in plasma volume occurs
within the first few minutes after exercise begin, with the amounts begin largely dependent upon the exercise intensity. هذا التغير يبدأ بالحدوث مباشرة بعد بدء النشاط الرياضي، وهو أن كمية السوائل الموجودة في الدورة الدموية تبدأ بالانخفاض نتيجة لتسرب جزء من هذه السوائل إلى الانترستيشيال fluid. The decline may be approximately 5%، يعني حوالي 5% من هذه الكمية تتجه من الدورة الدموية إلى الانترستيشيال fluid، وهذا يعتمد بناء على كثافة وقوة النشاط الرياضي. Water loss during exercise، فقدان الماء خلال النشاط الرياضي. An average adult male has approximately 2.8 liters of plasma، حوالي 2.8 لتر من البلازما. 5% فقدانهم يمثل حوالي 140 مل من الماء. هذا لن يؤثر كثيرا في النشاط الرياضي، not likely to impair exercise performance. However, plasma volume losses up to 10 to 20% can occur with a prolonged exercise. مع النشاط لفترة طويلة جدا prolonged exercise قد يؤدي إلى فقدان 10 إلى 20% من كمية الماء الموجودة في البلازما. هذا بالتأكيد سوف يؤثر على نشاط القلب cardiovascular function and ultimately reduce exercise performance، ومعدل الأداء أيضا سيهبط إلى درجة كبيرة. Exercise can cause substantial dehydration through increased sweating. أيضا هنا ممكن أن تحدث عملية الجفاف وفقدان الماء مع increased exercise sweating نتيجة لزيادة التعرق. The increase in energy expenditure associated with physical activity and exercise results in an increase in heat production. أيضا هذا سوف يؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم. بالتأكيد مع حرق كمية أكبر من مركبات الطاقة مثل الكربوهيدرات والفات سوف يتم إخراج معدلات مرتفعة من ال ATP، والتي بالتالي سوف تؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم، بالإضافة إلى الحركة السريعة للدورة الدموية. هذا سوف يؤدي بالتأكيد إلى رفع درجة الحرارة الداخلية للجسم. To prevent this heat load from causing excessive increase in body temperature, heat loss mechanism must be activated, one of which is sweating. لحتى يبدأ الجسم بمعادلة كمية الحرارة التي تنتج داخليا، يبدأ الجسم بالتعرق كحالة من التوازن ما بين ارتفاع درجة الحرارة الداخلية ودرجة الحرارة الخارجية. التعرق يبدأ بتخفيض درجة حرارة الجسم. As the internal core temperature of body rises, sweat glands are stimulated to secrete sweats to reduce the heat load. هنا مع ارتفاع درجة الحرارة الداخلية الغدد العرقية تبدأ بإفراز كميات أكبر من العرق حتى تبرد درجة حرارة الجسم. The rate at which the body loses water through sweating depends on a variety of factors. كثيرة هي العوامل التي تؤثر بمعدل التعرق. أولا، exercise intensity can influence the sweat rate through its independent effects on the core temperature. معدل التعرق أو معدل كثافة النشاط الرياضي سوف يؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم، وبالتالي سوف ترتفع معها كمية التعرق لتبريد الجسم. Environmental factors هي العوامل البيئية can also dramatically influence sweat rate independent of exercise intensity. بغض النظر عن كثافة وقوة النشاط الرياضي، الظروف البيئية والظروف المحيطة سوف تؤثر أكثر في ارتفاع معدل التعرق. Higher ambient temperature results in higher core temperature and higher sweat rates. لما بتكون درجة حرارة الجو مرتفعة كثيرا، هذا سوف يؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم أكثر، وبالتالي رفع كمية التعرق. The relative humidity or amounts of water vapors in the air can also influence the sweating rate and can make fluid loss by sweating more visible. هذا التعرق الذي يحدث ممكن أن يكون ملحوظا بشكل كبير جدا في حالة كانت هنالك ارتفاع في نسب الرطوبة. كلما كانت الرطوبة أكثر كلما أصبحت هذا التعرق ملحوظ أكثر. Increased water vapor in the air reduces
the ability of sweet secreted into the skin to be evaporated. هذا وجود نسبة أكبر من الرطوبة سوف يقلل من عملية التبخر التي تحدث للعرق، لذلك سوف يبقى العرق مرتبط في الجسم لفترة أطول. And its evaporization of sweat, not just the process of sweating that leads to heat transfer. في هذه الحالة عملية التبخر التي كانت تحدث العرق مع ارتفاع درجة الحرارة هي تؤدي إلى أداء عكسي في هذه الحالة نتيجة لإغلاق المسامات ورفع درجة حرارة الجسم أكثر. When conditions are more humid, sweating is a less effective means of thermoregulation and body temperature may be higher. هنا مع ارتفاع نسب التعرق أكثر ونتيجة رطوبة أكثر سوف ترتفع درجة حرارة الجسم أكثر resulted in stimulus for an even higher sweat rate. أيضا هذا سوف يؤدي إلى رفع كمية التعرق بشكل أكثر. إذا ما حدث هو مع ارتفاع درجة الرطوبة أو مع ارتفاع درجة الحرارة أولا هو عملية تعرق أكثر، ولكن هنالك تبخر ويستمر عملية التعرق أكثر. مع ارتفاع درجة الرطوبة تحدث عملية تعرق أكثر نتيجة لعدم قدرة الجسم على تبخير كمية من السوائل أو الماء الذي تم إخراجه على شكل عرق. إذا when conditions are more humid لما تكون درجة الحرارة لما يكون الجو فيه رطوبة أكثر sweating is a less effective meaning of thermoregulation. في هذه الحالة عملية التعرق سوف تكون أقل كفاءة في ضبط درجة الحرارة and body temperatures may be higher وسوف يؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم أكثر resulting in stimulus for an even higher sweating rate وبالتالي سوف تؤدي إلى تعرق أكثر وأكثر. Clothing, uniform and protective gears may further influence the rate of sweating by providing a barriers to heat loss. أيضا ملابس الرياضيين والتي غالبا تحتوي على ملابس جلدية أو ملابس تحتوي على بلاستيك أكثر، في هذه الحالة سوف تقلل فقدان السوائل التي تخرج من الجسم. This type of clothing may provide an insulting effect, trapping more heat on the body, or it may adversely affect the evaporation of sweats by reducing the surface area of the skin that is exposed. هنا تقلل كمية أو المساحة التي تتعرض إلى الهواء الطلق والتي تؤدي أيضا إلى إخراج كمية من السوائل. بهذه الحالة سوف تحبس هذه العرق الذي يخرج بالماء مع الملابس وبالتالي سوف يؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم. Athletes in sports with certain uniform traditions or requirements may be at greater risk for heat injury and fluid imbalance. بعض الرياضيين لديهم ملابس خاصة في الأنشطة الرياضية، هذا قد يؤدي إلى خطر عدم وجود توازن مائي أو حتى الوصول إلى هيت انجري الإصابة بدرجة الحرارة أو ضربات الشمس. Football uniforms provides an excellent example. They generally cover most of the skin and have thick padding in many places that can have an insulting effect. أكثر الملابس التي تؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم وفقدان التعرق وعدم كفاءة التعرق بالصورة المناسبة هو ملابس لاعبي كرة القدم، حيث أنها تغطي غالبية الجسم وأيضا المناطق المكشوفة توجد عليها بعض الضمادات والكمادات التي تمنع أيضا عملية التعرق. The training status of athletes and the degree of acclimation to the heat are also important factors affecting sweat rates. Because of regular training and increased demands for thermoregulation, trained athletes typically have higher sweat rates than do sedentary individuals. بالتأكيد كلما كان النشاط الرياضي أكثر كلما كان التعرق أكثر من sedentary individuals.
Water loss during exercise. Sweat loss can vary considerably. حوالي 100 مل daily in non-exercise temperature condition. مع ارتفاع درجة حرارة الجو ودون وجود نشاط رياضي يفقد الجسم يوميا حوالي 100 مل من الماء. في حال وجود نشاط رياضي في درجة حرارة جو مرتفعة يفقد الجسم في الساعة الواحدة ما بين 300 إلى 1200 مل لكل ساعة. في النشاط الرياضي لفترة طويلة جدا وأيضا بلبس ملابس واقية تغطي كامل الجسم تقلل من عملية تبخر العرق. تصل تقريبا نسبة التعرق إلى لتر إلى لترين في الساعة الواحدة. في prolonged exercise قد تصل النسبة إلى 2.5 لتر للساعة الواحدة. Replenishment during exercise is difficult. عملية التعويض خلال النشاط الرياضي ممكن أن تكون صعبة. Voluntary dehydration is due to imprecise thirst mechanism. الآن صورة العطش أو ميكانيزم آلية العطش في الجسم تقريبا متعطلة في الجسم، لذلك عملية التعويض ممكن أن تكون قليلة جدا. Rate of fluid absorption is limited. Intense exercise impedes gastric emptying. أيضا هنالك صعوبة في عملية امتصاص السوائل فيما لو تم تناولها، وأيضا التفريغ من المعدة يعتبر صعب وقليل في وقت الاكسرسايز. Loss of 2 إلى 6% of body weight is not uncommon. على غير المعتاد ممكن يؤدي نقصان أو فقدان كمية كبيرة من الماء خلال التعرق إلى فقدان حوالي 2 أو 3 أو إلى 6% تقريبا من وزن الجسم ككل. Rise in rectal temperature during exercise. في كثير من الأنشطة الرياضية ونتيجة لفقدان كمية كبيرة جدا من الماء وأيضا مع عملية تعويض للسوائل. دون عملية تعويض سوف ترتفع درجة الحرارة كثيرة بشكل كبير جدا، لكن إذا تم تعويض الأفراد المشاركين في أداء النشاط الرياضي بكمية من السوائل سوف تساعدهم بالتأكيد، وبالرغم من العوامل السابقة سوف تساعدهم على خفض درجة حرارة الجسم نتيجة لازدياد كمية التعرق. في نهاية هذه المحاضرة نصل إلى هذه الصورة، وهو رجل يعمل بالإطفائية. Firefighters works in high temperature environments and wear a protective clothing that adversely affect the evaporation of sweat. مثل هؤلاء العاملين يتعرضوا لدرجة حرارة مرتفعة جدا جدا تؤدي إلى نسبة تعرق عالية جدا، وبنفس الوقت يلبسوا ملابس خاصة وواقية من النار ومن الحرائق، لذلك تقلل من عملية التعرق التي تحدث والتي تقلل من درجة حرارة الجسم. ما يحدث لهؤلاء الأفراد هو أنهم يعملوا بظروف صعبة جدا تؤدي إلى رفع درجة حرارة الجسم الداخلية. هم يدربوا على ذلك ويتم تدريبهم وتمكينهم في هذه الأمور، إلا أنها في كثير من الأحيان قد تكون درجة الحرارة أكثر من درجة الاحتمال. شكرا لكم وشكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.